هذا خضار زهدي، هذا خضار زهدي. هسه احط خضار زهدي، هذا خضار زهدي، هذا خضار زهدي. هسه من يستوي ناس خلي عليه دبس، ناس. هذا الخضار المطبوخ معه، هذا خضار مطبوخ. شوف الخضار مطبوخ. اليوم صرت الخضار مطبوخ، هذا الخضار مطبوخ معونه. يسألوني متابعيني، يقولوا لي شنو من الفن؟ معناه أنا أفنن بالأكلات، أنا أفنن بالأكلات، أنواع أكلات أفنن، مو بس طبخ أعراس وفواتح ومناسبات ثوابات، لا، أنا أفنن بالطبخ، أنواع الطبخ أطبخه، شنو على بالي أسويه. ومعاكم شيف أبو ضياء على قناة اليوتيوب الفن.